الافلام والمسلسلات، ومن بعد كي تجي تتزوج تقول لك ها هو ما لقيتش هذاك اللي كنت نحلم به، كي شفت فلان وفلان واسمو كذا واسمو كذا، بلا ما نسمي، هذوك تاع دوك ما نعرفهمش، تاع بكري، c'est pas la peine. ها الافلام الغريبة اللي دخلت لمجتمعاتنا افكار غريبه، هذيك تحب هذاك وهذيك تحب، عشق ممنوع وعشق محرم وعشق je sais pas quoi، وهذيك تحب راجل je sais pas quoi. امور دخلت للمجتمع، تسللت بطريقة ذكيه، والبنات نتاعنا هن الضحيه. وما كي تروح تتزوج، او ما جابليش ورده وما جابليش هذه وما دارليش كما يقولوا غذاء à la chandelle وما دارليش كذا، ومن بعد خلاص تطلق على جال هذه الامور. alors que الحياة الحقيقية بناتي اخواتي، الواقع شيء والخيال شيء اخر. الرومانسية مطلوبه شويه، ماشي بصح ماشي حياتنا كاع تكون رومانسيه.